شحال صعيبة لحظة الوداع اللي بنيناه في دقيقة ضاع. شحال صعيبة لحظة الوداع اللي بنيناه في دقيقة ضاع. روحوا قولوا لها المحبة ماشي دراع، اللي عمره ما شرب عمره ما باع، واللي حبه مبني على الخداع ينساها قلبي لي ما ترجع. روحوا قولوا لها محبة ماشي دراع. حنا رانا لحقنا الحمد لله، ريحنا reposينا. دوك شوية خرجكم معايا تعرفوا وين راني. وحبيت نهضر لكم على واحد الحاجة. انا ديما la dernière minute كي نجي رايحة voyage، surtout كي يكون هكا مزروب وتاع خدمة وكل حاجة، نبدا غير نجري، خصتني هادي خصتني هادي. هاد الخطرة ال site تاع كاديس يعطيهم الصحة. شوفوا site ماشي كيما كاع les sites، الاحترافية، c'est des gens professionnels، la livraison ما طولش وتلحقك، يعني يستاهل الانسان يهضر عليه وما يحبش الهضرة.